الهجوم في كرة القدم المغربية مرة ثانية. حمزة المساوي لف كرة حلوة قوي، قد تكون أول كرات الأهداف المباراة، لكن المرة دي تغطية دفاعية من يانيس كاري إلى خارج الملعب. على فكرة الكابتن طارق السكيتاوي 48 سنة لشقيقه عبد الهادي على فكرة 20 ركنية كالمعتاد، وصمت نار يلعب على طول الكرة العالية رأسية يا ولد سفيان بوفيتيني ركنية أولى المغرب لا تريد أي مفاجآت بل تريد المنطق في هذه البطولة. ومنتخب المغرب وصول أطلس أمامنا بأول ركلة ركنية، أسامة طنان عملها حلوة قوي، ارتقاء من سفيان بوفيتيني لاعب اللي ارتقى في بطولة لها قيمة كبيرة. مرة ثانية الكرة العالية أمامنا، الكرة السريعة المميزين قوي كريم البركاوي بيلعب في نادي الظفرة الإماراتي، وادي أمامنا هنا أسامة طنان. أقول لحضراتكم في خبرات لما تلاقي ركنية ثانية لصالح منتخب المغرب على القائم الأول، مرة ثانية الثاني أي ركنية يسجل أمامنا طارق أمامنا وكيسودالي لاعب خرفكان أمامنا يسجل في هذه اللقطة من اللاعبين اللي عندهم خبرات. إذن المغرب في أول 10 دقائق من خلال الركنيات أمامنا هنا كيسودالي أمامنا يسجل إلى إفريقيا، وتصدرهم كان مجموعة فيها تونس في التصفيات، وأيضا كان فيها يعني أداء مميز جدا خلال التصفيات مع تونس وجامبيا. نجوم والأسماء وأيضا لو موجود طبعا بن شرقي نجم النادي الأهلي حاليا المصري. على طول كرة طبعا المرة دي هي الثالثة في اللقاء، أسامة طنان أمامنا يلعبها خطيرة، لكن المرة دي إبعاد، ولكن لسه بمنتخب الصف الأول، ولكن في لاعبين مميزين. أدي انطلاقة من زيد خطير، وركنية أولى لمنتخب جزر القمر، ركنية أولى لمنتخب جزر القمر في هذه مصر والمغرب والجزائر عندهم لقب في هذه البطولة. مرة ثانية انطلاقة، ادي انطلاقه. شوف امامنا حسين زكواني مميز، حسين زكواني بيلعب العام الماضي مره ثانيه اللي هو طبعا 2025 يعني الموسم الماضي. مره ثانيه كره مقطوعه ضغط عن طريق اللاعب زينو ادي تحرك خطير في هذه اللقطه، محاوله تسديده حلوه يا ولد ابراهيم امامنا هو يوسف والبحرين ومنتخب السودان اماميه. هنا التحرك يضيع لكن شوف كرة ملعوبة حلوة، كرة ملعوبة، الكرات اللي تتلعب أمامنا اهو من سفيان بوفيتيني ويضيع بولكسوت. مرة تانية منتخب المغرب بقى يعود إلى فرص، يعود إلى المحاولات. بولكسوت بعد خرجوا في 2024 في نصف نهائي كوسافا. مرة تانية بولكسوت لعب النشاط في جبهة اليمين، مساوي أمين زحزوح لحمزة مساوي، تفاهم عرضية هدف جديد، لكن يا اعداد وخطأ المرة دي بالمساوي. ادي زكواني عرضية ممكن هدف. يا ولد يا سفيان ليس في التهديف فقط بل في الادوار الدفاعية شيلها سفيان بوفيتيني، روعة ولكن هجمة حلوة، برافو زكواني. شكلهم